بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. معكم الأخ كمال، جزائري من الأب والأم، 71 سنة، 4 أولاد و6 حفظان، وزوجتي أنيس، متزوجين منذ 2006. صارت لنا مشكلة في بلادنا العزيزة، شيء غير مستحيل، ولكن هذا لا فيديو نقدمها لرئيس الجزائر السي عبد المجيد تبون، وزير العدل، وزير الخارجية، وزير وزير الشؤون الدينية، يعني كل السلطات الجزائرية المعنية بالأمر. الآن نقدم زوجة نتاعي اللي حبت تشتكي وصرا لها في الجزائر، يعني شيء مستحيل، ونخلي لها هي تتفضل تحضر وانا نترجم، وان شاء الله عيد رمضان مبارك لنا والمؤمنين اجمعين. Sehr geehrter Herr Präsident von Algerien, Herr Tebboune, als deutsche Staatsbürgerin bin ich erschüttert und fassungslos über das, was ich in Algerien in der Kommune Hadjoud Vilayat Tibasa erlebt und erfahren habe. Mein Mann und ich werden sehr schlecht behandelt, diskriminiert und ich insbesondere bezüglich meiner Religion. سو الان نترجم واش قالت الزوجه نتاعي سيد الرئيس عبد المجيد تبون، واش صرا لها في الجزائر شيء غير معقبول. كيفاش استعملت هاد السلطات الإدارية والسلطات تبع العدل. Hadjoud ist der Geburtsort meines Mannes. حجوت بلاد زوج نتاعي زايد في حجوت. Seine Eltern und viele Verwandte haben für die Freiheit Algerien gekämpft und auch ihr Leben verloren. موالين الزوج تاعي كافحوا الجزائر باش تستقل، فيهم الناس اللي استشهدوا. Seit über 16 Monaten sind unsere Erlebnisse, unsere Erfahrungen mit den Behörden in Hadjoud Vilayat Tibasa und der dortigen Justiz der reinste Horror. ومدة 16 شهر وإحنا في حرب كبير في حجوت ضد الشيء اللي داروه لنا بلدية حجوت ولا جوستيس، العدالة تاع حجوت. Erzählen kann ich das hier in Deutschland niemandem. Das würde mir niemand glauben. لأن تقول زوجتي مستحيل باش تحكي واش صرا لها في الجزائر، لو كان تحكي في ألمانيا العائلة نتاعها ما يأبنوا الشيء هذا اللي صرا. Von einer Komplizenschaft, die sich durch die Stadtverwaltung Hadjoud, insbesondere dem dortigen Generalsekretär sowie weiteren Mitarbeitern der Justizbehörde, dem Oberstaatsanwalt und Untersuchungsrichter bis zum Gerichtsvollzieher durchzieht. قالت لك من الشيء اللي صرا لها لا كومبليسيتي تاع الإدارة وتاع العدالة بلدية حجوت، على رأسها رئيس الأمين العام تاع مدينة حجوت. Wichtige Dokumenten, die auf den Namen meines Mannes lauten, wurden versteckt und verschwinden aus den Akten bei der Stadtverwaltung in Hadjoud. تقول الزوجة نتاعي الشيء اللي صرا باش داو لنا الدار، لي دوكيومون، يعني الشيء في اسمي، مثال الدار في اسمي كلش زوروه داوه، ما خلوه حتى حاجة. هذا هو العقد، العقد تاع البلدية حجوت 2090 يقول باللي الدار في اسمي، وعندي طلبة باش نشري الدار في لا كونسيسيون تاع البيع الديار تاع الجزائر، حصل عندي بيان كلش في اسمي، هما خباو كلش هذا الشيء، هذا ما عندهم. Statt diesen Dokumenten, die sich nicht mehr in der Akte befinden, ist ein gefälschter Mietvertrag. Die Unterschrift von meinem Mann wurde gefälscht. Die Unterschrift mit Datum vom 01.01.2005 wurde von einem Mitarbeiter, von wem auch immer, gefälscht.
وقالت لك زوجة تحكي لأن عاشت معايا هذا الشيء لا سيتياسيون كريتيك. تقول لك كاع البيان اللي كان في البلدية خباوه ولا رماوه باش تكون الشيء اللي صار داولنا الدار وباعوا الطوموبيل بلا كوارت وكسروا وسرقوا، يعني كارثة كارثة. ما ظنيناش باللي الشيء هذا اللي يقوم في الجزائر، بلاد مليون ونص شهيد. Und nun beginnt das ganze Drama. Das Einreiseverbot durch die Corona-Pandemie seit März 2020 bis Juni 2021 wurde von der Stadt genutzt, um unser Eigentum zu stehlen und pure Vandalismus anzurichten. Und, و- unser Eigentum, darunter persönliche Dinge noch von meiner Schwiegermutter, von den Kindern, alles auf den Müll zu werfen, zu verkaufen, der reine Vandalismus. وزوجتي تحكي الشيء اللي راني نترجم فيه. صرات لا بانديمي، ما قدرناش نسافروا، وانا درت عملية على ظهري والوالدة الله يرحمها توفات. ما قدرنا نجو للجزائر باش نشوفوا واش داروا لنا بالدار. استنينا حتى لجانفيي 22 باش دخلنا الجزائر، وهما في الشيء هذاك ايزون بروفيتي في الوقت هذاك، دخلوا للدار كسروا. يعني طبعونا في العداله باللي ما خلصش الكرا، وزوروا ازار التحقيق. ايزون ترافيكي ان كونترا دو لوكاسيون من 2005 اللي انا عمري ما مزيت عليه. Als wir im Januar 2022 zu unserer Wohnung wollten, fanden wir dieses Chaos vor. Alles rausgerissen, zertrümmert, Sachen waren mittlerweile schon gestohlen. Laut Nachbarn wurden Gegenstände abtransportiert. Es war einfach das Grauen. نترجم الآن. وهذوما التصاور اللي تشوفوهم اللي صورناهم درناهم في جانفيي 22 كي لحقنا. جينا من ألمانيا باش نشوفوا الشيء اللي صرا في دارنا. كسروا كل، سرقوا. هاهم البيان قدامكم، هاو هنايا، هاو البيان تاع القش اللي سرقوه واللي قاسوه اللي بقى. Als ich in die Wohnung wollte und um zu schauen, ob noch irgendwas da ist, hat mich كي نهار الزوجه نتاعي لحقنا قدام الدار باش تدخل للدار باش كاش تجيب حاجه اللي فيها اوفيسيال، دوكيمون اوفيسيال يعني اللي نسحقوه. hat mich der in unserer Wohnung eine illegal lebende Person, ein Imam, bedroht mit dem Hinweis, ich darf nicht in unsere Wohnung. Er ist Muslime und ich wäre keine Muslime und dürfte nicht ins Haus. Ich darf hier nicht wohnen. Das war erschütternd und schockierend für mich. und زوجة نتاعي تقول كي جينا باش ندخلوا للدار خرج لنا السيد هذا بن سليمان، الشيخ بن سليمان، إمام، ويقول أنا إمام ولا يسقي يعني ينطلس علينا. حتى الزوجة نتاعي خافت ويقول بلي أنا إمام مسلم عندي الحق باش نسكن هنايا، وانت يا ماشي مسلمة ما عندك الحق باش تسكني. ها ولا السيد هذا. Diese Diskriminierung war für mich schon schlimm, aber das geht noch weiter. Der Oberstaatsanwalt von Hatschut, der meine Strafanzeige vom Januar 2022 einfach abgelegt, untergraben und versteckt hat, befahl mir auch, vor der Tür stehen zu bleiben und sagte zu mir, ich habe meine Religion und Sie haben Ihre Religion, Sie müssen vor der Tür bleiben. Ich hätte sowas nie erwartet in einem muslimischen Land wie Algerien. تقول الزوجة نتاعي عندما رحنا باش نشكو عند وكيل الدولة سي شبالي معروف، قعدنا 3 أيام باش استقبلنا، ونهار اللي عاودنا باش ندخلوا عنده هي شكات باش تدي القش نتاعها بلوكالها لا بلانت تاعها. وكي جينا باش مرات ثانية باش ندخلوا عندها
بعد ما اشتكينا به في الوزارة على بالهم، الوزارة على بالهم كتبنا بشحال من رسالة يقول لي ليهم دينهم ولي ديني، ما تدخلش معاك البيت عفوا للمكتب تاعها، تقعد برا. يا الشيء هذا الشيء يعني زوجتي ترجمت لها دهشت، قالت الشيء هذا اللي صرا ما ظنيتش في بلاد مسلمة كالجزائر يصرى لي الشيء كيما هذا، مستحيل. وكيل الدولة يقول الإنسان كلام كيما هذا، يعني الشيء هذا ما ينتكلش، ما يهدرش، مستحيل. Ein Oberstaatsanwalt, der das korrupte Spiel mitmacht. Ein Generalsekretär von der Stadt Hatschut, der tagtäglich bei der Justiz ein- und ausgeht. Sobald wir uns im Justizgebäude befanden, war dieser Generalsekretär hinter uns, geht beim Staatsanwalt ein und aus. Bei der Polizei, als wir unsere Anzeige angaben, stand er plötzlich im Zimmer. Was sind das für Zustände? Ein Generalsekretär, der uns verfolgt und überall bei jeder Behörde, in jedem Zimmer ein- und ausgeht. Den Namen sagst du. Der Generalsekretär Mebagi war wie ein Schatten hinter uns und geht in jedem Zimmer in der Justiz ein und aus, so wie er will. Ich muss vor der Türe stehen bleiben. والآن تتكلم على النائب العام تاع بلدية حجوت اللي هو كان الأسباب في هذه الكارثة نتاع الدار تاعنا اللي داولنا كل، سرقوا لنا كلش، باعوا لنا طوموبيل بلا الكارت كريس. هاي عندي هنايا، هاي هنا بالكارت كريس، هاي هنايا عندي موجودة. باعوا لنا صوالح، سرقوا كلش، يعني شيء مستحيل. كانت تقول باللي السيد هذا كي رحنا باش نشوفوا في في لاجوستيس، يعني في العداله تاع حجوت، يتبع فينا ويخزر فينا ويدخل من الباب الاخرى ويوري روحه باللي انا هنايا. كيف في شهر ديسمبر رحت سمعوني الشرطه مره ثانيه، كيف جا يدخل من المكتب الخو ويخزر فينا ويوري بنفسه باللي انا راني موجود. Als wir im September wieder in Hatschut waren, war der Schock riesengroß, als ich unser gesamtes Eigentum oder einen Teil unseres Eigentums auf dem Flohmarkt in Nator, wir sind zufällig vorbeigefahren, mit dem Cousin meines Mannes haben wir unser ganzes Eigentum auf dem Flohmarkt gesehen. Sachen wurden verkauft, unser Auto stand hier, die Originalpapiere vom Auto sind bei uns hier in Deutschland. unmöglich, unmöglich. وكي مشينا في سبتمبر مرة ثانية، رحنا في جانفي 22، زدنا ولينا في سبتمبر 22. كانت عندي كونفوكاسيون باش يستقبلني رئيس التحقيق على الإمضاء اللي ماشي أنا مضيت فيه، التزوير عقد الإيجار، لا فالسيفيكاسيون دو كونترا دو لوكاسيون اللي انا عمري ما سنيته. كنا ماشيين من الشنوة رايحين الحجوت مع الحفيظي، حتى شفنا حوايجنا ينباعوا في وسط الطريق في شغل الدلالة في البليدة ولا الجزائر، في مدينة الناظور. يعني استغربنا واستغربت هي، كما راك تشوفوا هنايا هاو القش تاعنا هنايا، الناس يشروا، هاو هنا ثاني حوايجنا ينباعوا برا في الطريق والناس تشري. كي رحنا يعني الناس نخلعوا، وانا معروف مع عائله معروفه في مدينه في ولايه تيبازا، ندير لهم عائله تاكوش البركنه. يعني بكل صراحه ماشي انسان يتنفخ، ولكن انا فخور لان ننتسب الى عائله البركنه، وعندي خالي شهيد وعمي مجاهد وليد عمتي ما شهيد، الحسن ملك البركاني. يعني العائله نتاعي ننتجم جو فيان دو لا فامي دي براكني، ولي لا فامي براكني معروفه، قاموا بالثوره en 1871 لبني مناصر، كل شيء موجود. ولكن احنا ما ظنينا باللي مولينا يكافحوا على الجزائر باش تكون حره، ونشوفوا باللي كما تقول انت السي رايش السي عبد المجيد تقول باللي الجزائر الجديده، ابدا ابدا ابدا. الشيء اللي عشناه ورانا عايشين فيه احنا يعني مستحيل
للاسف ما عندها حتى علاقه مع الشيء اللي تقولوا نتايا. يديروا يعني مستحيل باش انسان يشوف حوايج هكذا ينباعوا في الطريق، حوايج ولادي يعني مستحيل. خلي الزوجة تزيد تتكلم، كانت تبغى تسال مع الباسبور. Ein unglaubliches, korruptes Spiel und alles im Namen der Religion. Es ist unfassbar. Das ganze Spiel geht weiter bis zu einem Untersuchungsrichter, der mich auch wiederum wegen meiner Religion diskriminierte und vor der Tür stehen ließ. Eigentlich sollte dieser Untersuchungsrichter die gefälschte Unterschrift die Sache mit der gefälschten Unterschrift klären. Stattdessen versucht er, diese ganze Komplizenschaft, angefangen von dem Generalsekretär Mebaki bis zum Gerichtsvollzieher, bis zum Staatsanwalt, Oberstaatsanwalt zu schützen, und bekundet in seiner Urteilsschrift, das ist für mich jetzt der Höhepunkt der ganzen Aktion. لا زوج لازم نوقفها باش نترجم واش هضرت باللغه الالمانيه. جو دوا انترفينير بور ترادوير ديريكتومون المان. قالت لك الشيء اللي عشته عندما مشينا لو 19 سبتمبر عند رئيس التحقيق ولا جوج دانستركسيون باش يشوف على لا فوس سيناتور. كي دخلنا يقول لي انا هنايا. قلت له انا يا ودي انا عندي درت مقال عند الشرطه والمحامي حاضر. قال لي انا ما عندي حتى مشكله، انا هنا انا اللي نحكم، ما كاش اللي يحكم. قلت له لا سيناتور الامضاء. قال لي ما تهدر لي على الدار، ما تهدر لي على الطوموبيل، ما تهدر لي على القش اللي سرقوه لك. هو كان على باله كلش. والزوجه نتاعي كانت قاعده. قال لي شكون هذيك؟ قلت له الزوجه نتاعي. قال لي لازم تخرج. وخرج الزوجه نتاعي، يعني ما خلاهاش تقعد الزوجه نتاعي. قلت له الزوجه نتاعي مع البليس. قال لي لا تخرج برا. ويعني الزوجه نتاعي في هذاك الوقت شافت باللي هذا لو جوج يعني رئيس التحقيق باين باللي كلش مدروس، كلش موجد يدافع على رئيس البلديه، على امن هذا مباركي. وجابوا الشهود، يعني جاب الشهود اللي جابهم ما كانوش في 2005 يخدموا. جاب واحد اخرين وجاب رئيس بلديه مسكورات ومسو روى محمد. نهار اللي تكلموا الزوجه نتاعي قاعده برا، انا قاعد تما. كي هضروا قالوا بلي احنا ما مدينالوش لو كونترا لوكاسيون. وفينالمون كي جيت كي ياخذ جي غوسو المقال لو فيرديك، يقول باللي حلفوا ويقولوا باللي عطاو لي الكونترا لوكاسيون. كل شيء كذب في الكذب. وهذا كلش لا كومبليسيتي، فهمتي؟ وشي باش يدافعوا على البروكورور برينسيبال، خاطر هو خبى لي 3 فوا، كلاسا لي 3 فوا لي بلانت. كي دخلت عنده البيرو قلت له ودي مع البليس هذه سي تزوير فو يزاج دو فو. قال لي لا هذا اداري ماشي مدني، ماشي بينال. قلت له مع البليس خطرات هو يبلوكي لي في لي بلانت. وفي المره التاليه قال لي عاود لي زيد لي دير لي شكايه. قلت له انا درت لك شكايات. كي درت له الشكايه اللي بعثها لا بريزيدونس عطيتها له. واش يدير؟ منكر بالعاني. وشايف باللي حنا نجيو نقعدوا غير 15 يوم على الاقل باش نقضوا صلاحنا، لان راني عندي درت عمليه 2020 وعندي لا ثيرابي نديرها في المانيا. قاسها بعثها للقليعه بالعاني. هاي المشكله كيفاه تدور بيناتهم. لا كوربسيون يعني لا كومبليسيتي مستحيل. علاش؟ انا ماشي جزائري، ولادي ماشي جزائريين، ما عندهمش الحق باش يعيشوا في بلادهم، مستحيل. والزوجه داكاتي تاعي علاش يديروا هكذا؟ لان انا ماشي جزائريه، المانيه. لو كانت مره جزائريه ما يديروا لها هكا، شيء مستحيل. وعلى كل حال ملي جينا يعني ماهيش في الصحه الجيده تاعها. Dieser Untersuchungsrichter erklärt die erste Frau meines Mannes. Sie haben
einige Jahre in Hatschut gelebt. Sie war dort an einem Gymnasium als Lehrerin beschäftigt, erklärt die erste Frau meines Mannes für tot seit 2005. Nur um diese Komplizenschaft zu decken. Ja. Diese Frau, beziehungsweise die erste Frau meines Mannes und die Mutter der 4 Kinder, lebt bis zum heutigen Tage bei Gott sei Dank guter Gesundheit in Koblenz. Das ist der Höhepunkt der ganzen Geschichte, die für mich unfassbar und untragbar ist. Was ist das für eine Justiz? نزيد نترجم واش قالت الزوجة نتاعي. قالت لك في المقال تاع رئيس تحقيق هذا سي كراش مصطفى لوردونونس دو نون ليو تاع الامضاء تاعي لانه لا كومبليسيتي كل شيء داخلين مع بعض في مضرب واحد. يقول باللي وفي الحقيقه انا كي دخلت عنده هدرنا على جال الامضاء لا سيناتور. هو كاطع لي المقال مقال فيه 5 باج يقول باللي الزوجه نتاعي توفات في 2005 ديكلاراها باللي توفات وهي راه في قيد الحياه وانا ساكن في الدار من الوقت اللي ماتت الزوجه نتاعي ساكن بدون فوضوي. يعني نسال نفسي انا كيف من 2005 زوجتي ماتت وهي حيه هاو البيان باللي خدمت في الثانويه ويقول باللي خدمت في الابتدائي. هذا كل شيء غلط وكذب. وهاي الورقه اللي كتبتها باللغه الفرنسويه رحنا عندها للدار وكتبت وشكات باللي انا راني حيه. الشيء هذا اللي راه صرا باللي انا ميته ماشي مشكله. وهاي الورقه الثانيه بيان باللي راهي عايشه راهي حيه والعنوان تاعها رحنا عندها بقات مخلوعه يعني شيء مستحيل مستحيل. هاي لا لوردونونس اللي دارها رئيس تحقيق هذا كراش مصطفى فهم. هاي هنايا يعني هنا كلش باين. ويقول باللي الزوجه نتاعي نعاود نكرر باللي توفات 2005 وانا كي توفات هي كانت تقري وعطينا لها السكنه كي ماتت توفات 2005. هذا كل شيء كذب. انا كنت ساكن في الدار هذيك من 2005 فوضاوي. انا نسال نفسي كيف ساكن في فوضاوي وما جاوش خرجوني. ويزيد يقول باللي هي كانت في القرار تاعو يقول باللي كانت معلمه في الابتدائي وهذا الشيء كله كذب وغلط. ها البيان باللي كانت معلمه باللغه الفرنسويه في الثانويه وكل مدينه حجوط اللي قرا الدراري على بالهم بهم. وهو يكتب باللي ما نعرف منين جاب هذه المعلومات. يقول باللي كانت معلمه في الابتدائي حدا الدار ما عندها في وين كنا نسكنوا مدرسه البرتقال. كل شيء كذب في الكذب. وهذا الشيء كلش يعني باش يتخباو من الحقيقه. هذه هي المشكله تاع اللي صرنا. هذه هو البيان باللي خدمت في الثانويه وهما داروا في التقرير هنا نتاعو باللي كانت معلمه في الثانويه. يعني شيء مستحيل شيء مستحيل. Sehr geehrter Herr Präsident, يا سيد الرئيس عبد المجيد تبون. wir haben in dieser Zeit 13, 14 Monate lang mindestens 50 Briefe an Ihr سيد Büro, الرئيس هذه 16 شهر 50 بريه اللي كتبناها an Ihr Büro, an das Justizministerium, an das Außenministerium, an die Behörde in Hatschut, an das Justizministerium in Tibasa geschrieben, ohne jegliche Reaktion. Die Ignoranz ist erschütterlich. سيد مسيو البريزيدون هاي الزوجه تاعي تكرر قالت لك كتبنا اكثر من 50 بريه توت لي زوتوريتي كونسولار في فرانكفورت مثلا الامباساد السفير على بالو في الجزائر. كتبنا
ولا هذه 16 شهر ولا واحد رد لها الجواب ليها، يعني مسحوها بمعنى كلمة، ما حسبوهاش خلاص، لا إنسانية ولا يعني حاشا السامعين هيشة، ما عطاو لها حتى قدر. Die einzige, die uns unterstützen in dieser unglaublichen Angelegenheit, in dieser erschütternden Angelegenheit, ist die deutsche Botschaft in Algier und das Außenministerium in Berlin. تماما. وتقول كاين غير السفارة الألمانية في الجزائر اللي كتبوا لها جاوبوها ردوا لها الجواب، ووزيرة الشؤون الخارجية بألمانيا اللي يعني عطاو لها الكوراج وقال لها الصبري، ما نقدروا نديروا والو لأن هذو السلطات الجزائرية هما اللي لازم يعاونوك ويحافظوا عليك، لأن الجزائر عندها يعني سمعة كبيرة بتحافظ على الأجانب بصفة عامة، ما يشوفوش مسلم ولا ماشي مسلم ولا يعني ولا مسيحي، يعني شيء مستحيل. واش تقول الزوجة نتاعي هذو 16 شهر ما فكرت بالشيء هذا. ان بو با كروار سكي سباس. Sehr geehrter Herr Präsident, ich wünsche mir zumindest nur eine Eingangsbestätigung von irgendeinem Brief. Die Ignoranz ist riesengroß und zermürbt und ich wünsche oder hoffe, dass Sie, als Sie in Deutschland waren, zur medizinischen Behandlung nicht diskriminiert wurden wegen Ihrer Religion. Monsieur le Président, ma femme elle vient de confirmer. قالت لك الشيء هذا كاع اللي صرا خلاها تفكر وتسألك عندما جيت إلى ألمانيا باش تداوي يا أنت راسك ساوك باللي أنت مسلم ولا ماشي مسلم كي جيت لألمانيا، وهي في الجزائر يعني يلون تريتي دون مانيير اكستراوردينير، يعني باش شيء مستحيل، يعني ما قدرش تفكر بالشيء اللي عايشته وراهي عايشه فيه. Warum schickt keine Behörde, ihr Büro, niemand, auch die algerische Botschaft in Berlin, das Konsulat in Frankfurt, nichts. Außer der Konsul in Frankfurt hat uns eingeladen und versucht uns zu trösten. Ansonsten passiert gar nichts. قالت لك يعني تقول في كلامها مسيو البريزيدون سي عبد المجيد تبون كيفاش كاع البراوات اللي كتبتهم ولا واحد يعني خمم باش يعطي لها الجواب، غير يقول ايه رانا حكمنا البراوات تاعك، يعني ما حسبوهاش خلاص. السفير في ألمانيا في فرانكفورت على باله كتب غير القنصل العام اللي استقبلنا 2 خطرات وتكلم معنا وحاول باش يعاوننا يعني، ولكن يقول باللي قضية نتاعكم تتحل في الجزائر، هما من الجهات المعنية من ديزولت اوتوريتي ولا جواب، اوكي ريبونس نايتي اكزيكوتي البراوات اللي كتبتهم واللي كتبت انا بيان سور. Das alles ist ein unerträglicher Albtraum. قالت لك الشيء هذا يعني مستحيل باش الانسان يخمم ويفكر الشيء هذا باش يخليه في قلبه، مستحيل. Von algerische das, dass die Deutschland hat geholfen. Ja, für mich ist es besonders traurig. يعني الزوجة تاعها ما قدرت تتكلم لأن يعني الشيء هذا اللي راهي تقولوا ما كانت تزرنط تلحق الشيء هذا. وعلى كل حال بكل صراحة ما حبيناش باش نديروا احنا فيديو لأن السمعة نتاعنا تاع الجزائر وتاع مليون شهيد يعني ما حبيناش، ولكن الله غالب لحقونا باش نقدموا نفوسنا ونحكوا، لان شتكينا تقول ما كاش اللي ردنا الجواب وعطانا الحق، ويعني مستحيل على هذيك اللي لحقنا باش نديروا هذا الفيديو باش سيد الرئيس تكون سمعت الشيء اللي حكيناه وحكت الزوجه نتاعي كألمانية متزوجة معايا أنا مستحيل، وهي كانت حابة باش تعيش في الجزائر يعني نروحوا ونولوا
وكانت تمشي كنا نروحوا كل 3 شهور للجزائر باش تزور يما الله يرحمها اللي ماتت عندها في شهر ماي في الكورونا. وعلاش المنكر هذا؟ علاش؟ لان هي ماشي مسلمه. وين يعرفوا باللي هي مسلمه ولا ماشي مسلمه؟ يعني هذا الشيء غير معقول. يعني الشيء اللي يقولوا عليه ماشي يعني كارثه. وهاي شوف، هاي الشكايه نتاعها اللي شفتها، هاي الشكايه تاعها تاع قش تاعها بلوكاها لها. يعني شيء مستحيل. فهمت؟ وهي الشكايه هذه اللي دارتها ضد لوسي وسكرتير جينيرال اللي هما اللي كانوا مسؤولين على القش تاعنا. كل شيء نسرق، كل شيء نباع، كل شيء. يعني مستحيل. وهذا فركي اسماعيل هو دار اللي كي شكات به الزوجه نتاعي دخل للدار بلا الحضور نتاعنا، وشكات بالبلديه المعني بالامر سكرتير جينيرال هذا ميباركي، راحوا باعوا القش بالعاني لان هي شكات باش دوموندي على الرزق تاعها، يعني دي شوز دو فالور. ولا بوليس سمعتها وسمعونا وجابوا الانتربريت، والبروكورور خبى كلش، رقد كلش. بروكورور برينسيبال تاع حجوت، وشتكينا التيباساج، شتكينا لوزاره العداله، الانسبكسيون برينسيبال، كل واحد على باله. والسيد هذا مانيش عارف انا، وزيد زياده كي رحنا باش نشوفوا هذا البروكورور شبال معروف، يقول لي انت مرفه، انت عندك في سيدي راشد، عندك في فرنسا، عندك في الالمان، و40 سنه انت عايش في المانيا وما بنيتش الدار. يا انت راه هذا الشيء ينقال؟ اسكو سي نورمال كو بروكورور دو لا ريبوبليك يحكي الكلام كيما هذا؟ يقول لي انت يعني كان يحاول باش يبروفوكيني، باش كش ما نقول له حاجه ويديني يعني يحبسني. مستحيل. واش من القانون يسمح له باش يقول الزوجه نتاعي لكم دينكم ولي ديني؟ هذه وحده، يعني مستحيل. والامام كي رحنا عنده قلنا الامام جاء عندي، كيف الامام يهضر مع البروكورور على القضيه نتاعي؟ قال له خرج من الدار هذيك فيها المشاكل، لان السوبريفي هذا بن ميلود شاف الدائره مع لا كومبليسيتي تاع ميباركي سكنوا في داري بلا عنده حتى كوارت. نهار اللي رحنا في ديسمبر في جانفي 2022 شفت المير مازوني عطاني ورقه، عندي ورقه باللي مورايا ما كان حتى واحد ساكن. وقلت له هذا الامام، قال لي الامام انا خاطيني شاف دايره هو اللي دخلوا. وكيف يدخلوا؟ ما عندكش بيان؟ قال لي ما عنده بيان، هو يحكم. وشفت رئيس البلديه مسيو قصاف محمد هذه في جانفي، قلت له محمد كيف تسيني وانا تعرف باللي داري وساكن مدة 40 سنه؟ قال لي انا نسيني ولا ما نسينيش كي الخضره في الطعام. السوبريفي يدير كيما يحب. درك مسيو البريزيدون لي من نشتكن 40 سنه انا ساكن في داري، ولادي باش يحبوا يروحوا لبلادهم ما يقدروش، داو لنا كلش، سرقوا لنا كلش. يعني مستحيل. كيف هذا الشيء ما يصراش. كارت غريز هاي الاوريجينال، كارت غريز في اسمي، ويبيعوا الطوموبيل تاعي بلا اسمي بلا هنايا هذه مستحيل شيء. يعني الشيء ما يقول انسان ما يخمم. شوف لا علاش الطوموبيل تاعي دخلتها في 91 بها بكوارتا، باعوها. وهذا مباركي مع هذا رفيق اللي يخدم في البارك تاع البلديه، كيف هو دار عساس يعاودوا للجوارين يجوا في الليل يسرقوا الصوالح من دارنا. وعلاش هذا المنكر هذا؟ علاش؟ هذه هي الجزائر جديده مسيو بريزيدون اللي كنت تهضر عليها. علاش انت تخدم بخدمه مليحه وفات دي بون ترافاي، وهذا يعني شيء مستحيل. ماشي ماناش في عائله جزائريه، يقول باللي الزوجه نتاعي هي ماشي باش تشوف السيره اسلاميه، ويقول لها لكم دونكم ولا ديني. ما يسمش يقرا في جبهتها باللي هي مسلمه، مستحيل. شوف سيد الرئيس
هذا البروكورور برينسيبال تاع حجوط يقول لها لكم دينكم ولي ديني، خرجوا برا. وهاو البيان، هاو البيان مسيو البريسيدون. شوف العصابه ما زالت كاينه، هذو هما اللي هربوا الجزائريين من بلادهم، ولكن احنا ما نهربوش. احنا نولوا نقعدوا الجزائر، نموتوا في الجزائر حبه من حبه وكرهه من كرهه. شيء مستحيل مستحيل. واش راه يدير العداله في نحكي على حجوطه، على مارانكو حجوط وتيباسا. نروحوا للوزاره يقولوا لنا روحوا لتيباسا، روحوا لتيباسا يقولوا لنا روحوا لحجوط. واش هذا؟ ورانا عايشين شيء مستحيل يعني. وكي تكون سي تبون 71 سنه في عمرك وعشت الثوره، هاي الاتستاسيون تاع بابا. دارنا كانت سون دو ريفوز، تروح للمارنغو حجوط تقول لهم دار السموح تاع كلشي، يقولوا لك يعطوك التاريخ. احنا ماشي الجزائريين كلهم، كل الجزائريات والجزائريين كافوا على بلادهم صحيحة، ولكن باش تشوف انت والديك دافعوا على الجزائر وباش نعيش حر في بلادي اللي كافوا على مجاهدين 1,000,000 شهيد. يجوا هذا الناس، هذه العصابة اللي ما عندهمش ريحة الوطن. لو كان عندهم ريحة الوطن ما يديرش الخوه الجزائري كيما هذا. مستحيل. الجزائر واقفة وتبقى واقفة، يعني شيء غير معقول. يعني البروكورور كومبليس، الشيف دايره كومبليس. نزيد عندنا دوز افوكا، لي دوز افوكا اللي درناهم الاول كي درتو دات 9 ملايين و100. قال لي عندك الدراهم ولا ما عندكش الدراهم ما دير والو، لازم تكون عندك المعرفه مع البروكورور. ولا قول لخوك شيف دايره يدخل في المعمعه يقول لي هذا السوبريفي باش ما يدولكش الدار. هذا شيء معقول؟ واش ندخل خويا انايا، دخل خويا عنده خدمته هو وزيد بزياده؟ شيء مستحيل. ما كل واحد عنده معرفه يعيش، واللي ما عندوش معرفه يموت. مستحيل. ونزيد يعني بكل صراحه لا، هذا شيء مستحيل. وزوجتي كالمانيه ما يقول لها انت لكم دينكم ولي ديني. واش يكون هذا ولا وكيل الدوله اللي يقدم الجزائر، يعني يريبريزونت الجيري دو مانيير اوفيسيال. درك الزوجه نتاعي صافي قشها نسرق الدوله كلش راح. اي مريضه الان، اي مريضه. رحنا 3 خطرات ما صبرناش وين. ولو كان ماشي وليد خالتي عطانا الدار نسكنوا ما كاش. يعني مستحيل تشوف رزقها مقيوس، سرقوه والو كما يقولوا بالعربيه اسكت يا يهودي ولا تموت. سي با بوسيبل، مستحيل مسيو البريزيدون. يعني هذا شيء. ومباشره نتكلم لو مينيستر دو لا جوستيس. مسيو لو مينيستر دو لا جوستيس، يا ان ترى الشيء هذا اللي سمعته مني، البروكورور برينسيبال تاع حجوط بالشبالي معروف، عنده الحق باش يقول للزوجه نتاعي لكم دينكم ولي ديني، تقعد برا. عنده الحق باش يقول لي انت مرفه، عندك في سيدي راشد، عندك في فرنسا، عندك في الالمان، وانت 40 سنه في المانيا ما بنيتش الدار. واش دير بهذيك الدار؟ والدار تاعك عطيناها للمعلم. كيف ودي الدار تاعي في اسمي؟ الزوجه تاعك يمات ولادي كانت تقري. بصح قلت له انا رديت كلش في اسمي، عندي كاع البيان، عندي كلش. انا وريت لك، نزيد نوريك مره ثانيه. ها هو لو تريك. وهذا خباوه ماهوش في البلديه. البنت اللي تخدم تما قالت لي عمي كمال جيب لي العقد هذا اللي بسيني فيه المرحوم محمد شكار في 1990. يعني مستحيل. هذا الشيء ما يتصور لا في العقل لا والو. يعني نطلب السلطات المعنيه. وهاي لا دوموند. ويقول لي سكنان وظيفي، هو كلش بالعاني. هاني درت لا دوموند، هاي درت لا دوموند باش نشري. هاي لا دات كلش باين هنايا. وهاي ديزيستومون تاع يمات ولادي على بالو. هو وكيل الدوله عطيت له، درت له ترجمت له هذه باللي الدار على اسمي. وهذا كلش هذه لا كومبليسيتي تاع هذا مباركي مع الرئيس داغرا. شافوني باللي مانيش هنايا، بروفيتاو لا بانديمي، الحدود مغلوقين، ودرت عمليه. وكنت علمتهم، قلت لهم يا ودي، قالوا لي روح تسيني كونترا جديد. قلت لهم ما نقدرش نجي، كونترا تاع 3 سنين. قلت لهم الحدود راه مغلوقين ودرت عمليه ما نقدرش نجي.
هذوك البراوات خباوهم حتى جبدتهم، راهم عندي هنايا. باللي كتبت لهم باللي ما نقدرش نجي، او هنا كلش باين، كلش بالبيان. مسيو البريزيدون كلش كتابيا موجود هنا. يعني الشيء هذا اللي رانا عايشين فيه ما يعلم به غير ربي. يعني عجيب باش انسان كتبها لي لافوكا يقول باللي رئيس التحقيق دار كيما يحب. هاي او هنا كلش مكتوب هنايا، يعني شيء مستحيل. او هنايا هذه عطاها لي لافوكا ثاني، والافوكا الثاني ما على بالوش باللي الدار قش تاعي سرقوه وداو حتى انا عيط له، قال لي ما على باليش. هلا شوف. ومن بعد في اخر الموضوع قال لي انا ما نقدر ندير لك والو، هذه هي الجزائر، هذه هي العداله تاع الجزائر، ولا حبيت باش تجيب حقك جيب افوكا من الامريكان. هكذا يعني بكل صراحه. In Algerien sagen Rechtsanwälte, du musst nur Beziehungen zum Oberstaatsanwalt haben, Ja, Geld und alles hilft nichts. ja Für was gibt's Rechtsanwälte in Algerien? هاي راهي الزوجه نتاعي عاودت قالت بالالمانيه باش نعاود نكرر لك مسيو البريزيدون. كاين محاميين في الجزائر بالشبعه، بصح لا كاين المحامي يدي دراهم ويقول لك عندك المعرفه تقضي صلاحك، ما عندكش المعرفه ما تقدر تدير صلاحك. هذا الشيء مستحيل مسيو البريزيدون، هذا الشيء مستحيل. وين رايحه هذه الاخر؟ وين رايحين ولادنا؟ كيف يديروا يعيشوا؟ وانا يجوا يدوا لي داري وانا ماشي ثما. هذا منكر، يعني اكثر من منكر. دو لانجستيس دو لا جوستيس، يعني مستحيل باش الانسان 40 سنه ويخدم قبر الدنيا كما يقولوا الناس، احنا نبقاو عايشين غير في الخارج. ياك انت مسيو البريزيدون وزافي دي باللي ليميغراسيون عندها قانون كبير. لا فيديو التاليه اللي درتها تقول باللي انت مع ولاد الجاليه، مع ولاد الجزائريين اللي في الخارج معاهم حتى الاخر. كيف انت تحوس تجيب لنا الخير، تحوس دير لنا الخير بصفه عامه، والاخرين يديروا لنا الشيء اللي ما يتصورش في العقل. يعني مستحيل. بس بيستو يعني بس بيستو ساكن. Traurig. يعني الزوجة تاعي ما قدرت تحكي كثير لان راهي يعني حزنانه، ما قدرتش، عندها كثير باش تحكي. لها بوكو دو شوز ا راكونتي مي سو ليموسيون ال بو با تيرميني لا ديسكوسيون. يعني الشيء اللي عاشته هذو 16 شهر قشها مسروق، الدولة قيوس، يعني نروحوا البلدية مشكلة، تروح لدار الشرع مشكلة، يعني مستحيل. ما ظنتش باللي بعد كذا من سنة تكون عندها مشكلة كيما هذا، يدوا لها رزقها تشتكي برزقها ويزيدوا يقولوا باللي انتيا ماشي مسلمة. واش معنات هذا مسيو البريزيدون؟ قول يعني. Alles im Namen der Religion. وقالت Das ist لك das Allerschlimmste. قالت لك Das Allerschlimmste für والشيء mich. هذا يعني الكلام هذا تاع باسم الاسلام يتخبى امور الدين. علاه؟ So eine Heuchelei. قالت لك شيء مستحيل. Religiöse Heuchelei. قالت لك بورتون كما تقول هي الدين دين حنيف، يعني يحب كل انسان. ربي بعث الرسول صلى الله عليه وسلم رحمه للعالمين. يعني مستحيل. والبراوات اللي كانت تكتب وكانت تقول يا ودي عاونوني ما نديرش الفيديو، ما نكتبش في الجريده، ولكن لحقنا الوقت اللي بعد 16 شهر كلش دمر، كلش داولنا، ويزيدوا يكتبوا صوالح اللي ما عندهم لا اساس لا راس، ويقولوا لها انت ماشي مسلمه. واش معناتها؟ ما ظنش باللي الجزائر تلحق لهذا الشيء اللي واش عاشته هي. قشها باش نروحوا معولين. انا روتريتي، هي روتريتي، باش ندخلوا لبلادنا نديروا ان بروجي. عندي 3 فورغون باش نخدم 9 عائلات راهم مقيوسين في الكراجات، وداو لي طوموبيل. كنت نقدر ندير اون سوسيتي ترونسبور بوبليك، 3 تاع عائلات كانوا يعيشوا معنا. وعلاه المنكر هذا وحب الوطن؟ لا شيء لا يعني شيء مستحيل. متاسف. ونزيد نكرر مرة ثانية Monsieur le Président, on est désolé pour cette vidéo. Après 14-16 mois,
on n'a pas voulu mettre ça à l'évidence باش كاع الناس يسمعوا، ولكن الحقيقة تنقال، الحقيقة تنقال مهما كانت الصعوبات. لا فيريتي اللي بليسونت، لازم نقول باش كاع السلطات الجزائرية في الخارج وبرا يكونوا معلومين بالعنهم والساري في العدالة في مدينة حتحوت، واش داروا لعائلة تاكوش. فهمتي؟ من وليد الثورة، دارنا كانت سيت ان سونتر بيت دو ريفوج، مجاهدين داخلين وخارجين. وليدي يبورت لو نون دا مارتير، يقولوا السي رضوان معروف استشهاد في شرشال. مسيو البريزيدون، ماناش نقطعوا في الناس ولا حاجه، ولكن علاه داروا لنا الشيء هذا؟ علاه يدوا لي داري انا ويعطوها لواحد اخر؟ الامام هو اللي يكون انسان يدرس، راه يدرس بالجمعه، راه يدرس بالجمعه في حجوت، يعني مستحيل. وهذا كل شيء هذا من رئيس الدائره يدخلوا لداري بلا تسريح، اوكين بياس اوفيسيال، مع لا كومبليسيتي تاع هذا مباركي كمال. هاو نزيد نكرر، هم داروا فيديو عليه، هاو ضرب الى فرابي اون فونكسيونير تخدم معاه، هم داروها في الفيديو، ما يديروا له والو. زياده على الشيء هذا شكيت باسماعيل فكري وكيل الدوله، قال لي ما دير له والو. لا ليست اللي دارها ولا ليست تاعنا ما فيها حتى يعني فراق كبير، ويدير هذا مباركي يديروا عساس في داري بقشي. وعلى هذا القش تاعي انا سرقته ولا بعت الكيف ولا باش يسرقوا لنا كاع القش تاعنا؟ علاش المنكر هذا؟ علاش؟ اسكو سي نورمال كو اون سيتياسيون بارسا سو باس؟ يعني مستحيل الانسان ما يقدرش يعبر، ما خلاص كيما نقولوا الناس كبار يقولوا نو كوماند، خلاص الهضره مستحيل. هذا شاف دايره هذا يدير كيما يحب، ولا البروكورور برينسيبال يدير كيما يحب، ويقول لي انت. وكي رحنا باش على الحوايج تاعنا يقول الزوجه نتاعي كي نهار اللي قال لها لكم دينكم ولا ديني، خرجت برا، من بعد قال لي عاود عيط لها، قال لي يقول لها علاه ما حبيش تدير القش تاعكم، علاه ما حبيش؟ قلت له منين ندخل؟ الامام ينوزا مناسي، قال لي انت ماشي مسلمه، خفنا وتقول لي القش ما نديه، منين نفوت؟ قشنا كاع الدواء سرقوها، متصاور بيان، كلش بيان، يعني شي مستحيل باش تشوف. احنا ماشي عائله جزائريه. شوف مسيو البريزيدون، مسيو المينيستر لا جوستيس، مسيو المينيستر دو لانتيريور، يا تو لي مينيستر، شوفوا يا السلطات الجزائريه المعنيه بالامر، يسكو هذا الشيء يندار بور اون فامي الجيريان؟ القش تاعو احنا رانا موتى باش نزيد شيء، يعني الانسان يتاسف. فهمتي؟ هذا الامام هذا صورناه نهار اللي جينا في الهاو. هذا كاع السلطات معلومين بهم، هاو وراه يصلي بالجمعه في حتحوت. شوف هاو كتبها هنايا، ويقول الزوجه نتاعي، يقول لها انت ماشي مسلمه، ما عندكش حق باش تسكني لها. شوف يا انطرا، شي هذا مقبول؟ شوف هذا الشيء مقبول؟ انا ساكن 40 سنه، والقش هذا اللي راك تشوف فيه مسيو البريزيدون، هذا القش هذا كله جبته من المانيا. كنت درت تكوين مهني في المانيا وجيت بالقش بولادي، وشوف وين لحقنا. كلش راح 40 سنه تاع خدمه، وكل شيء مشى. يعني ترى هذا الشيء شكون يقبل؟ العبد يقبل شيء هذا؟ شوف شيء يعني انسان يتاسف باش يقلعوا لي داري ويسرقوا لي قشي قدامي، واحد ما يهدرش. الزوجه نتاعي مخلوعه. قلت لي كيفاه؟ حتى واحد ما ضروا قلبه، قول يا ودي نعلو بليش واش راكم ديروا؟ شيء مستحيل. شوف هذو صورناهم كي جينا في جانفي 2022. كلش باين. وهذا البراو تصور هذو بعثنا الكليك نتاع بعثنا لو ميدياتور تاع الجزائر تاع تيباسا، كلهم راهم عندهم التصاور هذو. كتبنا اكثر من 20 اكثر من 50 بريه عفوا، ولا جواب. انا سمعوني في ديسمبر في لابوليس تاع حتحوت،
عاودت المقال ولكن ولا شيء ما بان. ودركي لحقت الشيء ما قدرنا. مستحيل باش انسان يسكت. كيفاه رزقه يروح يدولو رزقه يسرقوا له يديروا وانت ما تحضرش. يعني ترى هذا دخل في الدين الاسلام. يعني ترى الرسول صلى الله عليه وسلم يقول الجار يوصي على الجار. حتى لحقنا حنايا الشيء هذا. Etliche Beschwerde, ein ganzer Ordner voll mit Schreiben, alles voll, هذا nichts, كله alles ignoriert. هذو كاع الشكايات اللي كتبناهم. Das erste Schreiben, هام الشكايات اللي كتبناهم. لا alles. Das ist Das erste Schreiben an den Präsident. هاي das habe ich jetzt gefunden. Nein. هاي البرية اللي بعثتها للبلدية ونقول باللي راني مريض والحدود مغلوقين وما نقدرش نجي. هاي البيان مسجل سو لو نيميرو 4719 وخباوها كي رحنا في جانفي 2022 باش المير مازوني ياسين عطانا هذا الاوفيسيال براوات كانوا خبيهم. ويقولوا لي البنات اللي يخدموا في السيرفيس باتريموان هذا مباركي دا الدوسي تاعك عنده المفتاح الدوبل وهو قدمك العداله باسكو عنده معرفه مع السوبريفي. يعني مستحيل واش من القانون يسمح له باش يدي المسؤوليه باش يعطي الدار تاعي 40 سنه بالقش اللي جبناه من المانيا غير الترونسبور اللي تعبنا عليه ثمن كبير. وعلاش هذا الشيء هذا كما قالت لي الزوجه نتاعي هذا مباركي هو رئيس الدوله هو كلش. يعني مستحيل باش انسان Keine Antwort. Alles ignoriert. Das erste Schreiben an den Präsident. Alles mit einschreiben. البريه الاولى مسيو البريزيدون اللي بعثتها لك الزوجه نتاعي بعد ما اتصلت مع في شهر فيفري 2022. هاي هي على بالنا باللي البراوات ما لحقولكش. هذا سور اللي شوف. وبعثنا للميدياتور اللي رئيس الداخليه الان ولا جواب ليها. علاش المنكر هذا علاش؟ Alles mit Einschreiben und Rückschein. Aber nichts wird beantwortet. ريكوموندي هاهم اللي ريكوموندي. شو مسير رئيس شو اللي ريكوموندي؟ أكثر من 20. يعني شو مستحيل. واش يعني مستحيل يدخلوا لدارك وانت ماشي حاضر والبروكيرور يبروكي لك لي بلانت 3 بلانت فو يسجلوا فو تزوير 3 يبلوكوهم لي وقال لي روح شتكي وين تحب ارفع قضيه. يعني هذا شيء مستحيل انسان ما يفكر. بلادو اللي مواليه 1.5 مليون شهيد ما عندكش القيمه محسوب كي هي المانيا ما عندهاش الحق ويزيد يقول لها لكم دينكم. وين على بالو باللي هي غريكيه ولا بنو اسرائيل ولا مسلمه ولا ايفانجيليش. يعني عجيب. وهذا كل شيء هذا كان يحاول باش يدير لي بروفوكاسيون باش يدير لي شك وكاش ما نقول له يديني السجن. هذا هو الاخر تاعو بالمعروف. So, die Antwort ist das Außenministerium von Deutschland und die deutsche Botschaft in Algier. هاي البيان تاع سفارة ألمانيا في الجزائر اللي جاوبوها كما حكيت من قبل. Alles liegt dort. كل شيء على بالهم في ألمانيا في القنصل تاع ألمانيا. كاع براوات اللي كتبنا ولا كتبت ما كان والو. يعني شيء مستحيل. هذا الشيء هذا غريب. Was bist du nochmal? Nix. Monsieur le Raïs, Monsieur le Président, on veut arrêter cette interview parce que ما نصيبوش النهاية نتاعو. On va pas trouver une fin à ce qui nous est arrivé. مستحيل. واش نطلبوا منك Monsieur le Président de la République
في وجه ربي رد لنا دارنا، يردوا لنا دارنا ويعوضوا لي القش اللي داوه لي، وربي ياخذ الحق في الظالمين ان شاء الله. هذا ما نطلب منك مسيو البريزيدون. جو فودري كو نوتر بيان نو غوفيان، لان عندي ولادي ولادي والزوجه نتاعي قشهم شريناه، ما سرقناش، ما بعناش الكيف، مستحيل. وان شاء الله كل واحد اللي دار غلطه يخلص. ونتمنى لكم شهر رمضان كريم ومبارك ان شاء الله، والسعاده، وتحيا الجزائر. السلام عليكم. السلام عليكم.